السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله الفيديو ديال اليوم سبيسيال من واحد الناحيه. ان شاء الله كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، غندير واحد التحدي انا وصاحبتي مريم. عندها قناه ديجا حطيت لكم لي زانفورماسيون ديالها في لا باغ دانفو باش تدخلوا عندها. غنديروا واحد التحدي ديال الكوتي ب 35 درهم. خصنا نديرو فيه يكون كوتي كيشهي، يكون فيه حوايج زعما بزاف ديال الحوايج، ماشي غير زعما غير حاجه وحده. المهم كل واحد واشنو غادي يدير. انا مشيت بلوس للحوايج اللي ساهلين انهم يداروا، ما مشيتش للحوايج اللي فيهم تخمار وفيهم كذا وكذا وكذا، لا مشيت للحوايج اللي ساهلين وبمكونات بسيطه بزاف. 30 درهم غنقول لكم شنو خديت بها 7 ديال ايو، ديال بيمو ايو، سوا اوريو، اي بيمو من هذه النوعيه هذه. 7 ب7 دراهم. وخديت لاباط فويتي، ها هي 13 درهم. وحاجه اخرى هذه ب 13 درهم. دونك 13 و13 هي 26، و26 و7 هي 33. 33 درهم. صافي. المهم خديت الحاجه الثالثه هي لا كريم شونتي. غندير 3 الحوايج. غندير واحد الكيك، واحد لي كاب كيك بهاد بيمو ديال ايو، كيجيو زوينين. جامي جربتهم. هاد 3 الحوايج اللي غندير اليوم جامي جربتهم، غنجربهم معكم ونشوفوا كيفاش غيجيو اونصامبل. دونك غندير واحد لي كاب كيك، غنديرهم في هاد لي مول هادو، في هاد المول ديال السيليكون هادو. وغادي ندير لي زاميريكان كيجيو بحال واحد المثلث وكيجيو فارسي بالشونتي. وغندير لي شو غنعمرهم لا كريم باتيسير. المهم اول حاجه غنبدا بها، غنبدا بحاجه سهله اللي هي لي كاب كيك. غناخذ هاد بيمو ديال ايو. كنصحكم تاخذوا هذا الزوين، لوغو ديالو زوين بزاف، و اون بليس رخص من اوريو. غناخذو وغادي نسلمهم هنايا. كل وحده كتكون فيها 3. المهم ديروا نتوما على حسب الكونتيتي اللي كتبغيو، اللي زعما على حسب شحال نتوما في الدار. نفرتت هاد لي غونديل ديال البيمو باش يجيو عندي ساهلين منين نبغي ندير لهم حليب. هاد ايو، هاد البيمو هذا غادي نخوي عليه الحليب وغنخليه حتى يتفرتت عندي كامل وتولي عندي بات، تولي عندي اون بات. دونك غناخذ الحليب، غندير عيني ميزاني الكونتيتي اللي غادي تذوب ليا هاد البسكوي هذا. جو بونس هكا قادي الغرض. غنزيد واحد الكميه اخرى. في هاد لي كاب كيك هادو غنحتاجو 3 ديال المقادير حليب، اوريو وخماره. هادشي اللي غادي نحتاجو. وهاد لي مول ديال السيليكون فاش غادي ندريسي هاد الكيك هذا. صافي هادشي اللي كاين. غنخليه هنايا حتى يذوب عندي. هاد ها هو بدا ها نتوما راه ديجا ما كياخذش الوقت بزاف، ديجا بدا كيذوب عندي. اين فوا يذوب عندي كامل غادي نحركو مزيان بالفوي. المهم بقاو معايا وغادي نوريكم. هنا البنات بعد ما ها نتوما ولات عندي بحال هكا، ولات عندي اون بات. غناخذ واحد الساشي ديال الخميره غنزيدو هنايا وغنحرك هاد الكيك عندي. قبل ما نبدا نعمر في ليمول ديالي غنشعل الفران.
غنعمر نفوت النص بشويه. المهم درت ديجا الكاب كيك عندي في الفران، ودابا غنصايب لي زاميريكان. لاباط ديالهم ديجا راه كيما قلت لكم واجده. خديت باط فويتي غنسرحها واحد شويه، ما بغيتهمش يجيو عندي رقاق، بغيتهم شويه يكونوا غلاضين. غنسرحها واحد شويه مازال. من الافضل تخليوها مستطيله، حيت اصلا دوك لي زاميريكان كيجيو ممثلات، دونك غادي تجيني قطعه قد بحال ما هكا. غناخذ القطعه ديال البيتزا، لو بريفيرونس نطراسيهم قبل ما نحاولوا نقادو هاد الجناب. بحال ما هكا. بحال هكا. صافي بعد ما وجدت هذوك لي زاميريكان، هذيك الباط فويتي غنحطها على ما يوجد عندي. طيب عندي هذيك الكاب كيك وندخلهم. المهم دابا بعد ما درت لاباط فويتي درتها في الفران كطيب. اللاطه الاولى راه كطيب، باقا ليا اللاطه الثانيه. دابا ندوز باش نصايب لاباط شو على قبل لي شو، اولا نقول لهم اولا اللي كنقول لهم لي زيكلير. غاش غنحتاجو فيهم؟ غنحتاجو فيهم 100 غرام ديال الزبده، 150 غرام ديال الدقيق، 250 غرام ديال الماء اولا 25 سنتيلتر. عندنا هنا 4 ديال البيضات. نتوما على حساب الكونتيتي اللي بغيتو كتزيدوا كتنقصوا. المهم اول حاجه غنديروا الماء، وغنديروا الزبده، وغنديروا نص معلقه ديال الملحه، وغنديروا هاد المرميط هذه غنديرها فوق البوطه حتى يذوب عندي ديك الزبده ويتبخ عندي هذاك الماء. عاد كنزيد ندوز للمرحله الثانيه. نتوما بقاو معايا. لي شو ضروري تركزوا في المقادير ديالهم مزيان، وفي الطريقه ديال كيفاش كتحضروا هاد لي شو. البنات هنا بعد ما تبخ عندي هذيك الزبده والماء والملحه، غادي نزيد ديريكتومون، غنزيد الدقيق وغادي نخلط.
ملي كصافي كتجمع عندكم بانوا لكم ما بقاوش هذوك لي غريمون ديال الدقيق، خذوا سباتول وحركوا بها بحال ما هكا. ها نتوما شفتوا تتبدا تنشف عندكم هذيك لاباط. في هاد الوقيته هذه بعد ما تخلطوا عندي وضمنت انهم تخلطوا كاملين. نتوما شفتوا لاباط كي كتبان ليس، غديروهم فوق البوطه وبقاو تحركوا. ولاباط ديال لي شو راكم عارفين انه ما كيكونش لاباط ديالهم ما كتكونش سكري. الحشوه اللي كديروا لداخل هي اللي كتكون سوا سكري سوا صالي، حيت هما كيداروا يا سكري يا صالي. انا في الغالب ديال الامر غنديرهم نص سكري ونص صالي. النص غندير فيه جو بونس شويه ديال الفومي، والنص غندير فيه لا كريم باتيسير. اون فوا الحراره ديال هاد لاباط كتبدا تبرد غنبداو نزيدو، غنديرها في واحد البول وغنبدا نزيد ليها البيض بالحبه. تزيدوا حبه وتخلطوا مزيان تضمنوا انهم تخلطات مزيان ولات زعما متجانسه. كتزيدوا الحبه الثانيه وكتستمروا بنفس الطريقه تتكملوا هذيك الكميه ديال البيض. وباش كتعرفوا ان لاباط راه واجده، ملي تهزوا هكا بالسباتول كيدير لكم واحد القمقوم. هذاك القمقوم بحال شكل المثلث، صافي هذيك راه لي شو راه لاباط شو راه واجده. البنات هنا بعد ما برد عندي هاد لي شو غنزيد بالبيضه بغيتو ديروا بيتران تقدروا ديروا بيتران، بغيتو تستعملوا يديكم اللي مسلككم. غنزيد البيضه الثانيه غنستمر بهذه الطريقه تنكمل البيض كامل. صافي جمعت هذاك 4 البيضات كاملين. لاباط كتجي بحال هكا، خص يدار عندكم هاد المثلث هذا، شفتوا بحال هكا. ملي دار عندكم بحال هكا عرفوا ان لاباط ديجا راه واجده. صافي غنخلي هادو كوتي دابا حتى يطيبوا عندي هادوك لي زاميريكان. عاد نبدا نحط هاد لاباطاشو في اللاطه. بقاو معايا تاني، غنبقى نقول لكم هاد النهار بقاو معايا. المهم طابوا عندي ديجا لي زاميريكان. هنا درت لا كريم شونتي، طربتها مزيان. درت هذاك الساشي ديال لا كريم شونتي ودرت واحد تقريبا كاس لاروب ديال الحليب. ما تكثروش حليب باش يلا تجيكم بحال ما هكا عاقده. دابا غادي ناخذ هاد لي زاميريكان غنحلهم من الوسط. حاولوا تحلوا بايديكم، الا ما تحلش لكم ها نتوما، الا ما تحلش لكم ديك الساعه ديروا الموس. صافي بحال ما هكا غنحاول نحلهم كاملين. صافي بعد ما حليتهم كاملين غنعمر هادي. حاولوا ديروا كميه تكون كبيره باش يجي لو غو ديالها خطير، وفعلا كيجي لو غو ديالها خطير. يتبتوها وراه غادي تثبت. المهم البنات ها هما لي زاميريكان وجدوا عندي. زينتهم بحال هكاك، درت لهم واحد النقيطه ديال لا كريم فريش، لا كريم شونتي من الفوق، ودرت عليهم واحد شويه ديال السكر كلاصي، ودرت هذوك الحبيبات راهم دوك اللي ارجونتي. صافي ها هما واجدين. دابا غادي ندوز للكيك اللي ديجا ها هو واجد عندي. بحال هكا غزالين البنات، فنين. غندير لهم حتى هما واحد النقيطه ديال لا كريم شونتي
وهادو غادي نغطسهم واقيلا جو بونس، ولا غنديرهم حتى هما لا كريم شونتي. المهم لا ميم شوز غندير لهم لا كريم شونتي، سينو غنغطسهم في الشوكولا. وها هما واجدين ديجا. بقاو عندي غير لي كلير، غادي نوجد لا كريم باتيسير باش غادي نفارسيهم، وغادي نحط لكم هاد 3 ديال الوصفات ديال الكوتي. بقاو معايا. اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للباطاشو كما قلت لكم راني عمري ما سليتها، دونك ما عرفتش اكزاكتومون العبار ديالها شحال اللي خصو يدار. داكشي علاش درت هاد لي طوال، جاو بحال هاد الشكل بحال ما هكا، جاو شويه رقاقين، نورمالمون خصهم يجيو غلاط شويه على هاد الشكل. ملي بانوا لي بحال هكا قلت ما غنقدرش نعمرهم بلا كريم باتيسير، دونك درت لهم واحد شويه ديال الفرomاج وشويه ديال الفومي، ودرتهم هنا في التحت ديال هاد شنو كيقول لها، المهم فراقه. صافي. وهادو اللي درتهم مدورين خرجوا ليا تبارك الله وما شاء الله، خرجوا زوينين. هانتوما الشكل ديالهم جا غزال، هانتوما مفشفشين. وهانتوما كاين تقيبات باش نعمر فيهم ديك لا كريم باتيسير. شوف جاو غزالين عجبوني والله الا عجبوني. المهم غير بغيت ندوز لكم هاد المعلومه هذه هكا باش ما ننساهاش. المهم نكمل نعمر هاد لي شو هادو، نعمرهم بلا كريم باتيسير، ونتلاقاو في التقديم ديال الوصفات الثلاثه اللي درت للكوتي. البنات هنا بالنسبه لي شو كيفاش كتعمروهم. المهم تاخذوا اذا كان عندكم شي راس ديال البوش يكون رقيق بحال هكا يكون مزيان، كتدخلوه وكتعمروا مزيان تتحسوا بها ثقيله. عرفتو هشاش تبارك الله. نعاود نعمرها مازال. ونكمل هاد الكميه اللي عندي هنايا ونجمع الدنيا. عاد نبدا نحط في هادشي اللي صايبت. وعيطت لختي قلت لها واش تجيو ديروا معنا الكوتي. صافي لقيتها كاينه في درب غلف، غادي تجي وغنديروا الكوتي ونحط طابله ونقول لكم كيفاش حطيت الطابله وكيفاش دريسيتها. البنات هذو هما الوصفات اللي درت اليوم في التحدي مع شهيوة مريم. كنتمنى يعجبوكم، وصفات ساهلين كيوجدوا بالزربه. كنتسنى التعاليق ديالكم الى عجبوكم والى ما عجبوكمش، وكنتمنى انكم ديروا لايك اللي عجبوا الفيديو اللي عجبوا المحتوى. وغادي نشوفوا ان شاء الله شهيوة مريم اشنو دارت. والى عجبكم هذا التحدي غادي يكونوا تحديات اخرين ان شاء الله. غير بقاو ديما كتسناونا. السلام عليكم.